عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا لاباس بخير بصحة جيدة. وندخلوا في الموضوع، ما تستناوش، ما تنسوش شوفوا les lives حتى الاخر، الفيديو حتى الاخر و les likes. مع اللي مقصرة كمان مانيش ندير كل يوم فيديوهات. جيت نخرج نهضر على بوكريشه، كي البارح دار ذاك الفيديو يهضر على ولادو parce que ما عطاتهملوش الناموسه. بدي يا بوكريشه يا بوكريشه، كي معامل لك تضحك على ما راك تضحك. انت راك حاب هاد المشاكل، انت راك حاب هاد المسلسلات والفيلمات. انت لو كنت débarrassيت من هاد الناموسه، هاد المجرمة هادي، لو كان راك تروح تجيب ولادك بالوقت وبالقانون، ماكش يقول لك وراك رايح وتجيبهم كيما حبيت وتردهم كيما حبيت، تخلص لهم برك النفقة تاعهم. انت واش هدك؟ واش هدك باش تروح تجيب ولادك؟ ياك ماكش مدلق انت وياها. كان انا في الطوموبيل رحت باش لدارها باش ما نجيبهم ما صبتهمش، ابا روح حتى لعند la grand-mère، نرفد ولادي نديرهم في الطوموبيل ونجي. شكون راح يتابعك؟ شكون راح يتابعك؟ بصح انت تحب الفيلمات. انت هو le premier comédien au monde، تجبد الناس سبه ولادي ولادي. كذاب، انت كذاب وانت ممثل. انت ما حبيتش تطلق لي الناموسه على جال باش تربح الادسنس، باش تقعد toujours في المشاكل. هي تخرج لك في القهاوي وتقعد فوق الكرسي وتهضر تهضر وترمي فمها، وهي ماشي هي، وهي ما دارتش لولادها، وهي ما شوهتش ولادها، وهي مرا صالحه. وانت اللي شوهت يسرى ماشي هي، وانت اللي تخدم بولادك ماشي هي، وانت هادي والفيلم جايز. انت شكون شدك؟ شكون شدك؟ انت تشطر غير اللبنة، شطر غير لبنى، طيح لها من قيمتها وتخرج تمعني وتخرج تكلاشي. بصح لالاك مسيرات كيما تحب، مجوزه بك وقت كيما تحب. انت دوك بكيت لنا البارح في الفيديو، غدوه هي تضحك لك، تخرج تضحك وتقول الزوجة الاولى ثانية. ما عندكش مبادئ، انت ما عندكش عقل. انا ما نكذبش عليك، انا كرهت نشوف الفيديوهات ديالك. سبحان الله العظيم. شكون شدك؟ كون نروح كان انا في الطوموبيلتي نروح حتى لعند ماماها، تردهم لك ماماها، ما تردهمش في وجهك، وتجيب ولادك وتجي تروح l'école في الخرجه تاع l'école ترفدهم وتجز وتجي. شكون شدك؟ على بالك باللي كان العرس لو كان vendredi، الجمعة في العشية sortie تاع l'école رفدت ولادك وجيت، parce que t'as le droit، ما عندها ما تتبع فيك. ولات من بكري، شوف من بكري مرمداتك، من بكري دايرة بك تبهديل، من بكري مطيط ماشي معطيت لك قيمة، ومازال للدرك ومازالك تتبع. ما باش راك تسنى وتكذب على الناس، تكذب على المشاهدين. بصح الناس كاع بدات تفيق وتعيق، malgré دوكا مش بزاف يديروا لايفات وما راهمش، بصح دوك بدات تفيق بالكوميدي تاعكم، parce que ضربت باللي تروح تشتكي بها. واش راك تسنى؟ تسنى حتى كيدور العام وتقولنا باللي مازال ما كملوش الكواغط؟ alors نقدروا نديروا غير واحد اللي يخدم في القانون يقول لنا la vérité. انت ما حبني تشتكي بها ولا تدخلها للحبس ولا تدي حقك منها ولا والو. انت راك حاب تقرديها هي ولبنى، OK، وتخدم بها كي يكونوا مشاكل هكا تخرج دير فيديوهات يطلعوا لك، parce que الناس يحبوا يشوفوا الفيديوهات تاع المشاكل، OK. لبنى انت لو كان وافقت لك، لو كان دوك توافق لك لبنى باللي تروح لعند الناموسه تنعس معاها وتعاود تولي عند لبنى ولبنى تاكسبتيك، لو كان راك درتها déjà، انت راك درتها. ديرها، ما عندك ما تحشم، ما عندك ام، ما عندك خوات تحشم عليهم، على عرضك ولا على الاصل تاعك، ما عندك على من تحشم. انت انسان يهمك غير الفلوس. مع الاول كنت بالك ما على بالكش، من نهار اللي دخلت روحك في الادسنس لقيت روحك باللي يدخلوك الملايين. انت واش تكسر في راسك دير محتوى ولا دير فيديو simple ولا تروح تعاير خير اللي يجيبوا لك الفلوس، فهمت؟ donc بركا ما تلعب علينا la comédie، parce que c'est pas vrai، ناموسا rien à voir dans l'histoire. انت راك دير في هاد المشاكل هادوما. هاي دوك هي ترد في كلش، انت تقول لك انت اللي شوهت ولادك وانت اللي راك تعلم في ولادك هكا وانت تحب تخدم بهم. هي راح دارت بهم فيديو عندي معاها، بصح انت راك تقول لك انت تخدم بهم. سما نتوما راكم متفاهمين بيناتكم تضحكوا علينا. علاش ما تروح تجيب ولادك على sortie de l'école؟ شكون شدك؟ تتفاهم مع على fin، على بالك هكا خرجت وقفت تما بالطوموبيل تاعك ترفد ولادك وتجي تنحيهم لك من يدك. ولادك je suis sûre يتبعوك. تحب المشاكل، انت تحب الفيلمات. وانت راني نقول لك لو كان لبنى تاكسبتي انت تولي عند الناموسه وكل خطره تروح عند وحده باه دير المشاكل بيناتهم، وكل يوم تخرج لنا فيديو وتقولنا لبنى حرشتني على ناموسه، الناموسه حرشتني على لبنى، او قالت لي وقالت لي وقالت لي، تروح الاخرى تقولها كلام والاخرى تقولها كلام، OK. انت هاد الشيء يعجبك، غير ما كان تدخل في راس الناس باللي نتايا زعما ماكش حابة هاد الشيء. كيما مع بنتك راهي دير la même chose que toi. شوف شفتو واش ربيت انت، واش خرجت هذيك اللي هالي ماما. غدوه نشري لها cadeau، غدوه انا ما نتعانقش معاك. انا ماشي عن بالك ساهل الحل باش نتلاقى معاك هكذايا. Non، لازم تطلبي سماح، ومن بعد غدوه تقول لك non، c'est maman، هذيك c'est maman، ماما ماما ماما. تمسخروا بالعباد، قاعدين نضحكوا العباد. هاي راحت لهذيك تايلاند ولا شي يسموها، ها واش فيديو تاعها كاع طايحين، مش هذا كاع حبطت لها. دوك تسنى تدخل وتبدا الكذوب وتبدا انا واحد مع ماما، بصح ما ولاتناش بلي مع ماماها صورت معاها وتلاقاو وضحكوا كيف كيف وداروا عشاء كيف كيف. non، يورونا دير غير في les titres، في العناوين، باش تشغي la client، تشغي المشاهده، ومن بعد هي طلع الفيديوهات تاعها ولا زي متبعه، والمغاربة راهم يتبعوا. هايك راهم المشكل وراه. انا نقول لك كلمه، انا ما نرحمكش يا بوكريشه، انت واحد انت عبد unique، ما درتش ni قيمة ni مرتك ni روحك ni ولادك. وديك التربية اللي ظلت تحلل في الدراري وتبوس وتعنق، ماشي هكاك يربوا دراري. يكون عندك مبدا معاهم، يكون عندك موقف. حال العبد غلط غلط، ما غلطش ما غلطش. انا فاطمة الزهراء نروح ليها نقول لها non، ما تقعديش وحدك، تمشي معايا tout de suite، sinon انا ماشي الاب ديالك. الا ما قعدتيش تريسبكتيني انا ما نسحقش طفله تولي تعرف تخاف منك وترهب منك. ماشي بنتي ونبوس فيها ونعنق فيها ونضرب لها في راسها ونسوق واحد كيفاش يقولوا يا ربي، كيفاش يقذب لها indirectement باش زعما تقعد تعيش معاه. بس عم بالك انت يماها راح تخليها، راح تزيد تعمر لها راسها، من بعد تلقى روحها باللي كانت مع l'école، قدام l'école تاعها مع حباباتها، وتخرج كيما تحب وتجي كيما تحب، تولي تروح لعندك، تكون السبب باش تروح من عندك. t'es vraiment t'es un dangereux، انت dangereux mais grave. دوك نولي لبنى، ما عطيتش رايي في ضربه تاع لبنى كي خرجت تقول لو كان راجلي il me trompe، كيما نقولوا حنايا يكون يخدعني، انا نخليه، بصح ما نرقد معاه، ما نجمع معاه، ما ندير معاه، ما نطيب له. هذيك هي la solution عندك يا لبنى؟ راكي غلطه بالبزاف. انتي تقيمي راجل تخليه في دارك ويضحك عليك ويروح مع مرا واحدة اخرى وانت تقبليها. هذه سهله. هو يعرف ينحس، يعرف يبغاتيني الناس، يجي يقول لك ça y est، سمحي لي، والله مازال نعاود وهادي، ويبدا يتلحلح معاك، تولي انت تضحكي له تتبعيه. سهلة كي يكون معاك في دار وحده، بصح كون تعطي الراسه نتاعو برا، تغلق عليه الباب وديري الزكرون كيما قلتي انتيا، والله ما يعاودها. صافي شغل قلتي له روح، vas-y، روح خدعني. كي شغل درتي هكا قلتي له روح خدعني. انا pour moi هكا نفهمها، انا ما قدرتش نفهمكم والله. وهذيك يسرا، صبروا كي تدخل برك، صبروا تشوفوا الفيلمات، صبروا المسلسلات دوك اللي بتقتنا. انا رحت عند ماما، هاني جيت من عند ماما، ها ماما عست لي وليدي، ها ماما de toute façon je pense pas تكون خلاتو ليها، تكون ورات لها كاش مرا اللي عست لها ال bébé، وتكون وصلتها تقول لها براكي تخلي ماما تدي، parce que كون راه عندها هي، لو كان راهي بينت بلا وعندها هي تفرح. الناموسه الخداعه الكلبه، متي به اهل تاعك ولادك وما خليتي ما درتي على جال اليوتيوب. mais يجي النهار ويخلص اليوتيوب، كلشي يكمل في الدنيا هذه، وتقعدي تندمي على ولادك اللي ما عطيتي لهمش الحنانه من صغرهم. ما تستنايش بلي كيكبروا يعطوك الحنانه ويحوسوا عليك، نحاهم راسك. كانوا رباوهم وتعبوا عليهم وعطاو لهم كاع الجهد واش كاين في الجهد تاعهم، وخرجوا لهم ماشي هذوك هما. يا معزك انت اللي مرمتي بنتك في السوشيال ميديا، في العالم complet، نحست مع باباهم، مازال كلش المقاطع هذه اللي ما قدرتيش تحمليها في راسك، وتحوسي انت تردي هذا الدم في بوكريشه، تحوسي ترديه هو اللي دار هذا الشيء كاع. انت اكبر مجرمه شفتها في حياتي. عمرك راح تربحي كيما الناس، عمرك راح تعيشي tranquille كيما الناس. سمعتي؟ هذا واش حبيت نقول لكم. ولبنان الله يهديك، ديري قيمة روحك، لهي بصحتك. كي تخرجي بفيديو عرفيك اش تهضري، ما تهضريش حاجه. انا جيت تعطيني نصيحه، انا النصيحة تاعك هذيك انا ما تعجبنيش، انا ما نديهاش عليك. انا ندي نصيحة اللي تخرج عليا راجل شتو يخدعني، نعطيه يما برا، يروح برا كيما دار خطره، يزيد يديرها deuxième fois، يعني وتخليهم كاع يهضروا عليك ويجبدوا لك في المقاطع وهذا الشيء كاع، وانت على بالك بلي حنا واقفين معاك ويتو. بصح واش نقول لك، ربي يهدي ما خلق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.